اليوم رح يكون أول مرة اللي بعمل منسف بالبيت وأنا كتير متحمسة. أمي بولندية ما بتعرف كيف تطبخه وأنا ما بعرف كيف تطبخه، بس يلا نشوف إيش رح يصير. طلبت باكج من عند Eatables Unbox Cook and Eat، وجوا بيجي كل الأشياء. تسخن طنجرة الجميد والهمدة على نار هادئة اوكي في بانجليزي كمان ما شفته. طيب ففي عنا الشراك، جوز، روز البجنن، وفي عنا الطنجرة، هي الجميد، هاي اللحمة. المنسف رح يكون قصة. نعمل له صح. أنا حبلة. هلا لازم أحط أزن الشراك الخبز على هاي، مش عارفة إيش اسمه، هاي مش طنجرة، هاي يعني صحن كبير صح؟ هيني عم بستنى اشوف اشي بالجميد، وايش لاحظت؟ ما فتحت النار، انا هبلة. يي ايش عم بصير؟ عادي هيك؟ يي والله اذا ما جبت جواز اردني بعد هاي الاشي مش عارفة ايش اقولكم. بضل نص ساعة للافطار، بس انا اظن بدي كمان ساعة عشان اخلص المنسف. وليش حس حالي ست بيت؟ مش عشان المنسف، لابسة شبشب زي ست بيت. ايوه شكله منيح صراحة. وراح احطه شوي شوي. مش كان لازم احط الجميد اول؟ هيك حلو. اوكي فحطيت الروز. بدي احط الجميد واللحمة على الروز، ومين اجا؟ بستي. شو كيف شكله؟ هيني راح احط الجميد واللحمة على الروز. ان شاء الله هيك منيح. حطيت اللحمة هيو بس كتير تقيل، وهلا بدنا نحط الجوز. بدنا كتير جوز، بس بدنا كمان جميد. بس هيك اظن جاهزين. كمان 15 دقيقة للإفطار، فرح أحط كمان شراك فوق عشان ما يكون برد. صحة وألف عافية. غسلتهم، هاي المهم. رح أفتح المنسف. ولك ليش عم تاكل هيك؟ لازم هيك مع ايدك. شوفوا صي أردنية. هلا بدنا شوية لحمة. ابوي عم باكل مع ايده. ايوه أردني كح. ما بدك منسف؟ بتحبي المنسف؟